تهد قصيدة حين تعبت بشعرك الغجري وأنت على يسار الطريق. وقلت وظلك قد ولى إن الريح تغدو قصيدة حين تعبت بشعرك الغجري وأنت على يسار الطريق أو شمالها إن شئت. إن العشاق مثلي لا يرتاحون إلا لجنون الريح وعنف المطر. إن العشاق مثلي لا يرتاحون إلا لجنون الريح أو عنف المطر. آه لو تدرين كم أنتشي وأنت لا تسعفك المفردات. آه لو تدرين كم أنتشي وأنت لا تسعفك المفردات. قولي ما شئت وكيف ما شئت، يكفي أن تحدثي جرحا في هذا الصمت كي ينتفض هذا الطل وتبسم القصيدة وعلى حواشيها ترقص الكلمات. إذن مشكورا الشاعر الجميل مصطفى أجدعة على سعة رحالته الشعرية. أتصور أن